رمضان وكارلو انشيلوتي اكثر شغلتين ما يتوالمن بالتاريخ. فكارلو انشيلوتي، بمناسبة رمضان احب اوصل لك رسالة من كل قلبي. انت تريد تحافظ على صيامك وتحافظ على نفسك وتحافظ على اسلامك ودينك، حتى ما بعدين تغلط غلطة وتجوز تطلع من الدين الاسلامي، كله بسبب انسان قذر، اقذر انسان بالكوكب. فرجاء اخوان، اي شخص صايم راح يصوم، يريد يصوم، يريد يكمل شهر الطاعة والغفران، لا تتابع ريال مدريد ومع كارلو انشيلوتي المخرف. خال، انت حالف على المسلمين، انت قافل على المسلمين بشهر رمضان، انت لازم تطلع العالم من الاسلام، يعني انت قافل يا اخي، انسان عقله قافل. انا بس اريد افتهم، انت الابا راجع من اصابه وانت عدة تصير سيد المداوره وملك المداوره وتداور باهم لعبه عندك هذا الموسم هي حتى انت تبقى منافس على الصدارة. راح الدور، ضاع، انتهى. ينزل الابا ويعوف اسينسيو اللي يقدم مستوى خرافي. ليش؟ ما حد يعرف شنو بعقله، ما حد يعرف شنو بعقله. ما ادري شو احكي، ما هذا لعبه روحي انا من كارلو انشيلوتي وكرهت حتى كره القدم. الانسان ما اعرف منين يفكر. والناس اللي تحب كارلو انشيلوتي، انتم بعدكم مصرين على المدرب؟ ما اعرف اذا بعدكم مصرين على المدرب، طاح حظك وحظه انت ويا السوي. ومندي، يعني مندي سوى assist، قال لك انا لازم اذلك بهذا ال assist، شلون؟ انا اعطيك احلى هدفين لريال بيتيس من قلب طيب والابا وتجيب وتاكلك. فريق كله تعبان كله.